السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة وعافية يا رب. جيتكم بهذا الفيديو ندير لكم دوره خفيفة في دولاراما. الناس اللي راهم جايين لهنايا وما يعرفوش دولاراما، محل مشهور بزاف لهنايا ويعاون حقيقة بزاف، surtout les nouveaux arrivants. ما ماشي les nouveaux arrivants، انا jusqu'à date نشري من عنده، يعني تصيبوا فيه عفايس avec bon prix، ملاح، حاجة مليحة dépanner ولا حاجة يعني تتعاونك و avec un bon prix. Donc هاد المحل دولاراما، وراح نجاوب ولا حنهضر، ما نقولش نجاوب، راني حنهضر على واحد السؤال بزاف تطرح وكامل طرحناه كامل، ما كاش اللي ما طرحش هذا السؤال، c'est normal، قبل ما نجيو كامل طرحناه. هل كندا تستحق الهجرة ولا تستحق هذه التضحيات اللي درناهم؟ خلينا بلادنا، خلينا مالينا، on a tout quitté وجينا لهنايا، هل تستحق ولا لا؟ لا، c'est normal، هذا السؤال كامل طرحناه. Donc قبل ما نجاوب على هذا السؤال ندير لكم دوره خفيفة كما قلت لكم في دولاراما. هذا دولاراما magasin كاين partout، وين تروحوا كاين دولاراما، نعيطو كي الشامبينيون، في كل بلاصة كاين دولاراما. وعنده هنايا يبيع كلش، surtout les nouveaux arrivants راهم جايين، هاهم تشوفوا يبيع الماعن، يبيع les ustensiles تاع la cuisine، يعني vraiment تصيبو كلش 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 كلش. واغلى حاجة فيه 5 دولار. بكري كامل قال لك كان 1 دولار، على بيها يعيطولو دولاراما 1 dollar. Après بداو مع l'inflation tout ça بدا يزيد يزيد، انا لحقت على 4 دولار ودركا راهي 5 دولار. من الكورونا لهنايا l'inflation زادوا له، رجع اغلى حاجة 5 دولار. تقدروا تشرو من عنده ال dépanner، يديبانيكم vraiment très bien، صايبينو يعني حاجة بزاف مليحة. كما راكم تشوفوا عنده les détergents، الماعن، عنده aussi tout ce qui concerne la maison، واش كاين في الدار، les tapis هذوك تاع salle de bain، كلش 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 كلش. معناتها les nouveaux arrivants اللي راكم جايين، يعني ما كان له تجيبوا هاد العفايس، هاهم ليك هنايا 5 دولار، اغلى حاجة 5 دولار. تقدر dépanner، تكسي دارك كيما نقولوا، تشري dépanner en attendant bien sûr توقف على رجلك ويعني يولي عندك مدخول tout ça. اشري يا خويا ولا يا اختي، شري، فحشي روحك، اشري واش حبيتي، mais ça reste انا même jusqu'à date نشري من عنده. كاين عفايس vraiment bon prix 5 دولار، ويعني مساعديني صراحة. علاش الواحد يشري حاجة غالية هكذاك؟ Donc ندير لكم دوره، راكم تشوفوا معايا دوره هنايا في واش كاين واش ما كاش، au même temps حنهضر لكم على ال sujet تاعنا اللي هو هل كندا تستحق انك تضحي وتجي على جالها؟ بالطبع انا مانيش حنجاوبكم ايه ولا لا لا. Donc الناس اللي تستنى في الجواب ايه ولا لا لا، يعني بالك c'est pas la peine تكمل الفيديو، مانيش حنقول ايه ولا لا لا، ولكن راني حنعطيكم مجموعة من النقاط اللي بيها كل واحد يجاوب روحه على حسابه، على حسب ظروفه، على حسب عقليته، لانه هذا السؤال il dépend على نسبة التأقلم تاعكم. إذا تأقلمت مليح و tu t'es bien intégré، دخلت مليح، اندمجت في المجتمع وتأقلمت، راك حتقول واو كندا تستاهل وراني bien et cetera. Mais إذا ما اندمجتش في المجتمع وما تأقلمتش في المجتمع، راك حتجاوب على هذا السؤال تقول non، انا كندا ماشي مليحة وما تستاهلش، كنت في بلادي خير، et cetera et cetera. Donc هذا السؤال il dépend على كيفاش يقولوها بالعربية، شغل مدى التأقلم تاعك والاندماج تاعك في المجتمع. راح يعجبك الحال، ما اندمجش راح ماهوش حيعجبك الحال وتقول ما يستاهلش وتجي ضيعت وقتي. وباش تندمج ولا تتأقلم في هذا المجتمع كاين مجموعة من النقاط راني حنطرحهم عليكم، نقولهم لكم واش كاين، ولا مجموعة من الحقائق اكتبوهم، وكل واحد يشوف روحه في هذيك النقاط، est-ce que تساعدوا هذيك النقطة ولا ما تساعدوش، تساعدني ما تساعدنيش، تساعد، ويشوف ال pourcentage وين راهو متجه، est-ce que نحو الايجاب ولا نحو السلبي. فهمتوني؟ Donc j'espère راني واضحة الامور. Donc راني je vais citer quelques points وكل واحد يقيس على روحه، خاطرش علاش هذا السؤال. تستاهل ولا ما تستاهلش، ولا التأقلم ولا ما نتأقلمش، il dépend de chaque personne، parce que كل واحد وشخصيته، كل واحد وعقليته، كل واحد ومفهومه. Parce que انا نقولوا بلي جينا ال bien-être، mais كل واحد والمفهوم تاعو تاع ال bien-être، كل واحد كيفاش هو شايف le bien-être. Donc كل واحد ودرجة التأقلم تاعو. كاين ناس تندمج بالخف، تصعب تتأقلم بالخف وين تحطها تنحط. كاين ناس non، ما شوية ما عقليته شوية ما ماشي وين يروح يحط راسو، ماشي وين يروح يندمج، ماشي وين يروح يتقبل بعض الامور. Donc هاد السؤال vraiment il dépend de chaque personne، de chaque personnalité. Vraiment كنا مختلفين و c'est normal. وهذا السؤال باش يكون في علمكم كامل طرحناه، ماشي غير انا، ماشي غير انت ولا غير انتيا، كامل طرحناه. هذا سؤال طبيعي عادي جدا، لانه من غريزة الانسان انه يخاف من المجهول، وكامل نخافوا من المجهول، هذه حاجة طبيعية. Donc كامل طرحنا هذا السؤال. نرجع للنقاط. Donc اول نقطة ديرها في بالك ولا ديريها في بالك بلي est-ce que راكي مستعدة تجي ولا تعاودي حياتك à zéro؟ واش معناتها تعاودي حياتك à zéro؟ واش معناتها؟ معناتها راكي حتجي تحوسي على دار، معناتها ما كومش حتجيو لهنايا تصيب دار واجدة، تصيب خدمة، تصيبي، non. معناتها ديري في بالك باللي راكي رايحين تحوسي على دار، تحوسي على دار، تكري دار. راكي حتحوسي ولا حتحوس على bon نقولها بصيغة الإناث تجيني سهلة. المهم راكي حتحوسي على خدمة. واش معناتها؟ معناتها راكي رايحة ديري CV، راكي رايحة ديري des entrevues، راكي رايحة ت postuler في les sites وتجري وتتمرمدي et tout ça. معناتها est-ce que راكي مستعدة متقبله هذه الفكره؟ Surtout الناس اللي عندهم بزاف هما يخدموا في البلاد، في الجزائر ولا في بلادهم، وشغل عندهم بزاف هما يخدموا، شغل خلاص هذيك تاع ندير CV ونجري ونحوس على خدمه، شغل c'est un peu dépassé un peu، كيما نقولوا تعداو هذه المرحلة هذه. Mais est-ce que كي تجي لهنايا ولا كي تجي لهنايا راك مستعد باش تعاود كلش à zéro، تعاود تحوس على خدمة وت postuler ودير CV ودير entrevue، وممكن يرفضوك، ممكن يقبلوك، بصح دير فيه راسك بلي ممكن يرفضوك. Ça veut pas dire بلي راك responsable في بلادك ولا راك directeur في بلادك، معناتها كي تجي لهنا حتصيب خدمة tout de suite ولا حتصيب خدمة في نفس ال grade اللي راك فيه. Non، دير في بالك بلي ça se peut حتصيب خدمة اقل من ال grade اللي راك فيه. Ça se peut ما تصيبش اصلا خدمه، ما تصيبش خدمة les premiers mois، ما تصيبش خدمه. Ça se peut، ça se peut، انا نقول لكم ça se peut، ماهيش négativité، مانيش نقول لكم حاجة négative ولا راني نعطيكم في حقائق. هذه حقائق، معناتها الواحد يديرها في باله، يديرها في راسو، باش كي يجي مستعد ليها. كيما قلت لكم la dernière vidéo تاعي، التحضير psychologique il est très important، il est très très important. معناتها يدير في راسو الانسان كامل الاحتمالات، وعلى ربي bien sûr، وننويو الخير وننويو حاجة positive، mais يدير في بالو بلي ça se peut ما يصيبش خدمة les premiers mois، ça se peut يصيب خدمة تحت المستوى اللي كان فيه في بلادو. Est-ce que راك متقبل هذه الفكره؟ مستعد انك تتقبلها ولا كي مستعدة انك تتقبليها؟ Aussi est-ce que راك مستعد اذا ما صبتش خدمة تعاود تولي لمقاعد الدراسه، تعاود تولي تقرا، دير une formation وتقرا et tout ça؟ Est-ce que راك مستعد دير احتمالي هذه في راسي؟ ونفتح هنايا قوسين، انا vraiment ننصحكم والناس اللي راهم لهنايا déjà، راني نهضر على les résidents permanents. انا دائما في les vidéos ننسى باش يعني je précise في ال début تاع la vidéo، دائما ننسى، mais انا دائما في les vidéos تاعي راني نهضر على لي جاو résidents permanents، عندهم كوارطهم وجايين résidents permanents، باش نكونوا واضحين. وانا نهضر خصوصا على مونريال parce que انني ساكنة في مونريال. يعني هذو الزوج نقاط دائما نحب نوضحهم في بداية الفيديو بصح ننسى. المهم قلت لكم فتحت قوس، الناس اللي راهم لهنايا جاو résidents permanents لهنا ولا اللي راهم جايين تانيك ممكن يدوا بهذه النصيحه. ننصحكم يعني كي تبداو ت postuler و تصيبوا روحكم ما صبتوش خدمة au bout d'un mois ولا un mois et demi، ما صبتش خدمة ولا ما صبتيش خدمه، ما تضيعوش الوقت تاعكم، روحوا ديروا une formation، روحوا ديروا une formation، ويا حبذا لو la formation فيها كيما قلت لكم la dernière fois فيها stage، parce que هذاك ال stage يحسبوه comme une expérience canadienne هنايا، parce que دائما يحوسوا زعما l'expérience canadienne et tout ça. Donc روح دير formation في هذاك ال domaine اللي حاب ت intégrer ه لك، ال domaine اللي حاب تخدم فيه. و ومنها عندك ال prêt et bourse، عندك un petit مدخول، ومنها راك دير في la formation باش تقدر t'intégrer le marché de travail facilement، au lieu تقعد تدور وت patiner، ت postuler وما صبتش خدمه، وبعد تخدم في n'importe quoi، ومن بعد ما يعجبكش الحال تبدا ت sauter من الخدمه لخدمه. انا دائما نقول لهم vaut mieux reculer pour mieux sauter، ولا كيفاش يقولوا هذاك le proverbe، mais المعنى انك واحد يرجع شويه خطوه للور باش القفزه تاعو ولا كي sauter، يعني ي sauter une grande distance. هذه هي. Donc خاوتي خواتاتي اللي راكم لهنايا ولا راكم جايين ولا صبتوا روحكم ما صبتوش خدمه، الواحد ما يقعدش يدور لتما. روحوا ديروا petite formation، حوسوا في انترنت une formation اللي تناسب ال domaine اللي راكم حابين تدخلوا فيه، وديروا petite formation، ولا كان فيها stage احسن واحسن، parce que هذاك stage يتحسب comme une expérience، ومنها ما تضيعوش وقت، راكم تعلمتوا حاجه وتعطوا وقتكم باش تندمجوا ثاني في الثقافه لهنا. كي تكون تقرا تتلاقى مع ناس، دير réseautage. انا بزاف ناس بنات نعرفهم تعرفت عليهم غير من la formation اللي درتها في تاع assurance qualité. Donc ديروا réseautage، تبنيو علاقات، تشوفوا العقليه تاعهم كيفاش، تندمجوا en attendant تصيبوا خدمه. فهمتوني؟ نغلق القوس. هذا بالنسبه للناس اللي راهي تحوس على خدمه. Donc est-ce que راكي مستعده ولاك مستعد انك تعاود ترجع لمقاعد الدراسه وتقرا وامتحانات و devoirs و projets et tout ça et tout ça et tout ça؟ بالنسبه للنقطه الثانيه، النقطه الثانيه هي انه راك عارف باللي ولا راكي عارفه باللي المجتمع اللي هنايا ولا هاد البلاد هذه مختلفه تماما عن بلادنا، bien sûr هذه حاجة بديهية، ومختلفة تماما عن البلدان الأوروبية. معناتها هذا المجتمع مختلف تمام الاختلاف عن المجتمعات الأوروبية. معناتها عقلية واحدة أخرى، نظام واحد آخر، سياسة واحدة أخرى. بالإضافة إلى ذلك هنايا كامل الشعوب تصيبهم هنا، كامل البلدان تصيبهم في كندا. Est-ce que راك مستعد انك تتاقلم في وسط هاد المجتمعات؟ علاش؟ Parce que هاد المجتمعات راهي مختلفه عليك، مختلفه في الدين، في العرق، في التقاليد، في العادات، مختلفه في الثقافات. Est-ce que راك مستعد انك تتاقلم مع هذا الجو، مع هذا الاختلاف؟ وهاد النقطة تخليني نفتح قوس واحد اخر باش نقول لكم بلي اختيار ال quartier ولا اختيار الحي اللي تعيشوا فيه يعد من بين اهم النقاط اللي يخلوك الهجرة تاعك تنجح ولا ما تنجحش. علاش راني نقول لكم هكا؟ خاطرش لو كان تعيش في quartier ما يعجبكش، ولا في quartier في وسط communauté، ولا في وسط ناس يعني ما ماكش مرتاح لهم ولا ماهوش عاجبك الحال، راك راح تكره انك جيت لكندا، وراك راح تكره كندا على جال هذاك ال quartier اللي راك عايش فيه. فهمتوني؟ Donc ما ديروش في بالكم بلي كاع les quartiers sont شبان وهايلين و font bon à vivre. Non، كاين des quartiers à éviter. ان شاء الله ولا قدرني ربي ندير لكم les quartiers à éviter، mais تقدروا ديروا بحث sur internet، هم دايرين احصائيات على les quartiers dangereux، les quartiers chauds، les quartiers à éviter. تقدروا ديروا وحدكم تعرفوا تحدوا المناطق اللي يعني ملائمه للعيش. وانا كنت ليا انايا، انا la partie ouest تاع مونريال دائما نقولها ونعاودها، c'est ma partie préférée في مونريال. ما نكذبش عليكم، سكنت في l'est، سكنت في Saint-Léonard، mais دوكا راني ساكنه في l'ouest من جهه Pointe-Claire. الحمد لله، ما شاء الله، fait bon à vivre même pour الدراري. انا تجربتي الخاصه، انا راهو عاجبني الحال، ولكن تقدروا تدخلوا الانترنت وتشوفوا المناطق à éviter والمناطق المليحه للعيش. و très important باش تخيروا تاني l'école تاع الدراري. C'est très important تكون dans un quartier يكون امن ويكون quartier ما فيهش المشاكل كيما نقولوا. Donc نغلق القوس. Très important تعرفوا روحك est-ce que حتتاقلم، تقدر تعيش مع ناس من مختلف الثقافات. اذا الناس اللي راهم يستناو في la résidence permanente تاعهم مازال ما جاتهمش، ولا الناس اللي راه حابين يديروا ال dossier تاع la résidence permanente وراهم يسالوا في هذا السؤال est-ce que ça vaut la peine، ça vaut pas la peine، حكموا هاد النقاط وقعد بينك وبين روحك وسقسي روحك est-ce que انت راك مستعد باش تواجه هاد الامور. وكاين نقاط اخرى ما ذكرتهمش كامل باش ما يجينيش الفيديو بزاف طويل، parce que كاين نصائح vers la fin. Donc اسال روحك هاد الاسئله وشوف راك est-ce que tu es capable باش تواجه هاد الامور ولا لا لا. اما بالنسبه للناس اللي جاتهم la résidence وخلاص كما نقولوا bouclaw les valises تاعهم، راهم معولين يجيو ان شاء الله، ولا الناس اللي جاو لهنا راهم جدد، عندهم شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور راهم هنايا. واش نقول لكم؟ حابة نقول لكم بلي نتوما هذا السؤال oui راكم تسقسيو فيه الناس اللي راكم جايين، خلاص درتو les valises وراكم شريتو ال billet وراكم جايين، راكم تسقسيو est-ce que ça vaut la peine، ça vaut pas la peine. بصح c'est bon، vous avez bouclé vos valises، معناتها ماكش تسنى في جواب لهذا السؤال، خلاص راك جاي تكلت على ربي تجرب وتشوف ça vaut la peine، ça vaut pas la peine. دوك تجي تجرب وتجاوب على هذا السؤال. والناس اللي راكم لهنايا عندكم جدد، nouveaux arrivants، انا حابة نقول لكم برك اعطوا نفسكم فرصه، معناتها ما تحكموش على l'immigration تاعكم، على هاد le projet في شهر، شهرين ولا 3 mois ولا 3 شهور تاع l'installation تاعكم. اعطوا نفسكم فرصه، اعطوا نفسكم فرصه، معناها هو يقول لك على الاقل على الاقل على الاقل 3 سنين باش تعرفوا روحك est-ce que زعما vraiment نجحت ولا ما نجحتش، فهمتوني؟ donc اعطوا نفسكم فرصه. C'est sûr راكم حتواجهوا مشاكل، c'est sûr راكم حتجيكم عراقيل، c'est tout à fait normal، c'est tout حياة جديده، mode de vie جديد، مجتمع واحد اخر كيما قلت لكم، donc c'est tout à fait normal راكم رايحين تطيحوا، tout à fait normal راكم حتصيبوا صعوبات، c'est normal. على بها نقول لكم اعطوا نفسكم فرصة باش تتاقلموا وتندمجوا، وارواحوا ب l'esprit تاع راني راح نندمج، راني راح نتاقلم، راني راح نندمج، ارواحوا بهاد l'esprit، فهمتوني؟ ونقول لكم تانيك باللي هنايا الحمد لله راكم جايين بلاد حق، بلاد قانون صراحة، معناها il fait bon à vivre، معناتها الحمد لله رانا جايين كامل على جال le bien-être، mais sauf que كل واحد والتعريف تاعو تاع le bien-être، كل واحد واش معناتها le bien-être. هو le bien-être بالنسبة لي انا هو انك الانسان يعيش حياة كريمة، تعيش حياة كريمة، معناتها تلبس، تحوس، معناها تكون à l'aise، هذه هي تعيش حياة كريمة، حقوقك كاينين، تحس روحك بلي انسانك عايش فوق الكره الارضيه. والناس بزاف على بالي راكم فاهميني واش راني نقصد بلا ما ندخل في التفاصيل. donc هذه هي الحياة اللي رانا حابين نعيشوها لهنايا ان شاء الله، ورانا جايين ثانيك على ولادنا، على القراية تاع الدراري باش يكونوا يعني le diplôme canadien واحد ما يكذبش راهو معترف به، وين يروحوا يعترفوا به. donc c'est que du positif، رانا جايين لهنا متاملين que du positif ان شاء الله. ودا تحبوا انا نعطيكم التجربة تاعي، وهذه التجربة تاعي الخاصة ورايي انا الخاص. انا jusqu'à date الحمد لله je suis très satisfaite de mon immigration، je me suis très bien intégrée، الحمد لله ولك الحمد. وعلاش؟ كيما قلت لكم j'étais vraiment prête psychiquement. علاش قلت لكم la préparation psychologique elle est très importante؟ j'étais prête psychiquement قبل ما نجي لهنا، déjà شفت كل الجوانب الايجابيه، كل الجوانب السلبيه، bon كلها معناها ماشي au détail près، mais معناها كنت واجده، جاية واجده، جاية واجدة باللي voilà راني حنصيب هذه، حنصيب هذه، حنصيب هذه، معناتها كنت جايه باش نتاقلم، وجاية باش نخدم، وجاية باش نقرا، وجاية مستعدة لكل هاد الامور اللي ذكرتهم واللي ما كفانيش الوقت باش نذكرهم تانيك. donc الحمد لله انا je suis très satisfaite، ولادي sont très satisfaits، pourtant جاو شوية كبار ولادي، mais الحمد لله sont très satisfaits. ما شاء الله صبنا روحنا، رانا نخدمو، رانا عايشين حياة كريمة كما رانا حابينها، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. هذا رايي، يقعد رايي الشخصي انا وتجربتي انا الخاصه. وفي الأخير نقول للناس اللي راهم جايين إنه أنا نأمن بحاجة، إنه إذا ربي سهل حاجة معناتها فيها خير، إذا ما سهلهاش معناتها عنده حكمة في هذا الشيء. donc راكم جايين لهنايا اتكلوا على ربي وارواحوا بعقلية تاع راني رايح باش ننجح. ارواحوا déjà من الاول داير في راسك بلي راني حننجح، راني حنتاقلم، وراني حنصيب واش راني حايب، ونصيب واش راني نحوس. وحاجه واحدة اخرى تانيك، نصيحة واحدة اخرى، الناس اللي راكم هنايا ولا اللي راكم جايين، بعدوا على الناس négatifs، بعدوا على الناس négatifs اللي يقول لك لا لا خطيك، علاش جيت انت اصلا، راك جيت خلاص راك هنا، بعد يقول لك علاه جيت وما فيهاش وما كانش وماهيش كيما بكري كندا ومانيش عارفه واش. هادو الناس غير تبدا تسمع هاد الكلام بعد عليه، بعد عليه، parce que هذا راح ياثر عليك نفسيا، راح ياثر عليك وراح يخليك تكره انك جيت. معناتها الناس السلبيين بعدوا عليهم قد ما تقدروا، بعد السماء عن الارض. هذه نصيحة très très importante نقولها لكم. وفي الاخير حبيت نقول لكم باللي ما نسيتكمش، راني نشوف نحوس على كاش consultant باش ندير لكم la vidéo معاه ونطرح له الاسئلة تاعكم، وان شاء الله يجاوبكم. صبروا عليا برك، مازال ما صبتش صراحه، راني نحوس، وباذن الله نصيب ونجاوب على كامل التساؤلات تاعكم، خاطر كيما قلت لكم انا ما رانيش متخصصة في l'immigration، ما عندي حتى فكره، ما نحبش نعطيكم معلومات غالطه، وحبيت vraiment نعاونكم parce que جاوني بزاف اسئلة في الانستغرام وما عنديش اجوبه، donc انا حبيت نعاونكم. قلت نشوف كش واحد وندير معاه فيديو، وان شاء الله غير نصيب راني نخبركم ونقول لكم خلوا لي الاسئلة تاعكم في الانستغرام. وحاجه واحدة اخرى تانيك حبيت نقولها لكم، الناس اللي راهم جايين خلاص جاتهم la résidence permanente ووجدوا روحهم راهم جايين وهم يحوسوا على دار باش يكريو et tout ça، ممكن يتواصلوا معايا على الانستغرام، نعطيهم رقم تاع وحده جزائرية عندها ديور الكرا، تكري ديور، دير Airbnb meublés et tout ça، des appartements meublés عندها. ممكن نعطيكم الرقم تاعها وتتواصلوا معاها. شوفوا، انا قال الاخر فاعله خير برك، باش نعطيكم وسيطة كيما نقولوا برك بينكم وبينها. après كي نعطيكم الرقم تاعها تتصلوا بها بينكم وبينها، ولا عندها la disponibilité راكم تتفاهموا معاها على كلش. بالطبع اذا عندها la disponibilité. donc انا juste كيما قلت لكم فاعله خير، parce que راني مجربتها، انا تاني كنت جاية ونحوس على دار وما صبتش وما عرفتش شكون contacter، ما كاش، كي تكون بعيد شوية صعيب باش تكري، sauf ولا عندك شي واحد لهنايا يقوم لك بكل شيء، يكري لك ولا يجهز لك الدار et tout ça. donc انايا déjà كريت عندها ومرا ما شاء الله. donc اللي حب يتواصل معايا وراهو جاي نعطي له الرقم تاعها ويتصل بها. يعني هذه ان شاء الله نكون ساعدتكم. راني واش نقدر ندير راني ندير باذن الله، اللي نقدر عليه باذن الله نديرو، خاطش على بالي واش معناتها كنت في بلاصتكم et je sais très bien واش راكم تمروا، الامور راكم تمروا بها كامل جزت عليها. donc راني juste من باب المساعده، قال الاخر حبيت نساعدكم. ان شاء الله الفيديو هذا يكون فيه افاده، ان شاء الله يكونوا فادكم، وراح يكونوا ان شاء الله باذن الله فيديوهات واحد اخرين في المستقبل. حنشارك معكم تانيك اللي راهم لهنايا nouveaux arrivants، نشارك معكم des astuces، des bons plans باذن الله بالعقل بالعقل، وان شاء الله ربي يجيب الخير. ونقول لكم الى اللقاء وفي امان الله، مع السلامه.